السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام متتبعين قناة أسنسوم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نتطرقوا لواحد الموضوع: أسحب القنوات اليوتيوب. باش تعرف الفيديوهات ديالك مؤهلة للربح من اليوتيوب، واش الفيديوهات اللي تترمي في القناة ديالك مؤهلة للربح، زعما واش بيتحققوا الربح من هذاك الفيديو او لا. باش تعرف الفيديو ديالك واش بيتحقق الربح منه، مالك غير تدخل لهاد الموقع هذا. اول حاجه بتدخل جوجل كروم، فقط من الهاتف ديالك غادي تتابع المعلومات ديال الفيديوهات ديالك. تدخل جوجل كروم، تدير يوتيوب جوجل ستوديو، تضغط على جوجل يوتيوب جوجل ستوديو كما كتشاهدوا. تطلع لك الواجهه هادي، تطلع لك هاد ستوديو يوتيوب.com، تضغط عليها حتى هي. تطلع لك هاد الواجهه خاويه. اش بغيتي دير هنايا؟ تجي لهاد 3 نقط للفوق، هاد 3 نقط للفوق هنايا تتبرك عليهم. تطلع لك هاد الخانة هادي، تجي الموقع الإلكتروني. لهاد الخانة هادي تجي لهاد الخانة هي اللي مرسوم فيها الكمبيوتر، زعما الحاسوب. باش ترجع التليفون ديالك بحال الحاسوب، تضغط على هاديك الخانة، تتحول عاوتاني لهاد الواجهة هادي، وهي القناة ديالك اللي فين تترمي الفيديوهات ديالك وكلشي، والإحصائيات كلشي. تجي يا سيدي لهاد البلاصة هادي، تجي الفيديوهات ديالك، هي هادي. لا عفوا، هاد التحتانية هادي اللي فيها الفيديوهات. تسمحولي واحد الدقيقة. هادي اللي فيها هاد السهم هادي، تضغط عليها. تيطلع المحتوى تاع القناة ديالك، هما الفيديوهات ديالك تنرمي هنايا. أول حاجة تمشي للقيود. مهما تتلقى ما من قيود مفروضة، عارف باللي الفيديو ديالك راه مؤهل للربح من اليوتيوب. زعما فاش تقبل القناة ديالك غادي تستافد من هاد الفيديو هذا وغادي تخلص منه. واحد معلومة أخرى: الفيديو ديالك ما تيكونش مؤهل للربح، تتلقى فيه يتضمن الفيديو مطالب الحقوق. شتيها سمعها واحد الفيديو عندي هنايا، هذا ما غاديش غير مؤهل للربح. وراه تيديروك في هاد الكتابة هادي: يتضمن الفيديو مطالب للحقوق. ما تتلقى في فونفاس ديال الفيديو ديالك، هو أنا هاد الفيديو هذا هو هذا يتضمن مطالب الحقوق. وشتي؟ وباش بتعرف بلي راه مغاديش تربح منه،
تدير عليه واحد، تضغط عليه، أو يتضمن الفيديو مطالب الحقوق، تضغط عليه تطلع لك هاد الواجهة هادي. يتضمن الفيديو مطالب بحقوق الطبع والنشر. الفيديو غير مؤهل لتحقيق الربح لأنه تم تقديم مطالبة بحقوق الطبع والنشر بحقه. نزيدو نتأكدو من هاد الشي هذا. هو طلع لنا غير قضية الربح، هو غير مؤهل. وشتي غير مؤهل للربح. نهبطو عاوتاني نتأكدو من التحت تاع الفيديو تاع هاد لاباج هادي. هيا هادي. يتم تحقيق الربح من هذا الفيديو في بعض المناطق. لا يمكن تحقيق الربح من هذا الفيديو. هادشي اللي كاين الخوت. إلا عجبكم الفيديو واستفدتوا ما تنساوش دير جيم وتعليق للتحفيز، وما تنساش الاشتراك والضغط على زر الجرس باش توصل بكل جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.